ايه طبعا طبعا. الو. كيف صارت امورك؟ بس مرقت على خير مو؟ ايه ايه مزبوط. القهوة رغوتها زيادة كتير كأنه، بس على مسؤوليتك رح أشربها. هي مو شغلي. تمام تمام، فيكي تتفضلي. ايه ماشي. صحتين وعوافي. شو جابوا لعنا هاد؟ تبهدلت تبهدلت على الاخر، والزلمه بيعرف كل شي عني. مين هذا الزلمه يا الله؟ جوري، لك شو عم تعملي يا بنت؟ شو جنيتي؟ مين هو ضيف توليب خانم؟ هو يعني أنا شايفته من قبل، استني شوي إلا ما أتذكره أكيد. لك مين؟ انتو ليش واقفين هون؟ مسعودة يلا على شغلك. جهاد بيك ناطرك. على شو عم تطلعي؟ قلت لك جهاد بيك ناطرك. مزبوط جهاد، تمام جهاد ناطرني. بس ما كملت قهوتك، عم استنى زيارتك قبل ما تسافر. خلص بحاول، وكمان حابب شوف جهاد. رح شوفك. يلا خالدة، وصلي عمر بيك لو سمحتي. حاضر. جهاد بيك حضرتك بدك يعني؟ لك كمان اليوم ما قمت وفتحت البرادي لك جهاد؟ ما بيصير هيك، هي قربت تخلص. الألوان كتير قريبة من بعضها، كيف بتميزهم بدون ضوء؟ وهذا بنفتحه كمان. اختك اجت على البيت. شفتها وقت وصلت. مو قلت لك رح تجي؟ مستحيل تتركك لحالك. شو مو حابب تحكي معي؟ حاجة غلاظ، احكي لي شو في. بدي اياكي تكوني جنبي وبس. خليكي هون ولا تروحي وبس. بس أنا ما بدي ضل واقفة هون واسكت، حابة نحكي مع بعضنا شوي. أنت ما رحت وحضرت الجنازة، حتى ما استقبلت اللي اجوا عزوكن. قد ما هربت ما فيك تهرب من أختك. يا ريت اجيت على الجنازة وبكيت شوي. يمكن لو صرخت وودعت أبوك كنت بترتاح. ما بيصير تضل حابس بقلبك جهاد. بدك صرخ؟ يعني برتاح؟ يلا قوم جهاد. لا مستحيل، لا. يلا تعا. ما رح اقوم جوري، خلص انا ما جهاد، بدي اسمع اقوم. كلمتي، الله قوم لشوف. يوفقك. يلا صدقني جوري. انه رح ترتاح. يلا يلا يلا، اسمعني منيح، رح نصرخ سوا ماشي؟ لا ما بدي جوري. وافقت انا عنك. ليك بلش، 3 2 1. اوه انت. أبي تركني لحالي وراح. أبي يا جوري تركني وراح. خلص تمام تمام، ابكي قد ما بدك. جوري بدي أبي. ابكي وطالع كل شي بقلبك. جوري. جهاد تمام لا تخاف. شو بك؟ جهاد كان عم بيصرخ وأنا يلي قلت له يعمل هيك. سمعت أصواتكم، كنتوا عم تصرخوا. ايه مو مشكلة، إذا صرخت بترتاح. كنت خايفة تكون حالتك أسوأ من هيك. تعرف إنه مالك متغير؟ حتى الغرفة ما تغيرت، مثل ما هي. إلي زمان ما شفتها. سنتين. يعني بقصد إنه آخر مرة جيتي من سنتين. عندي شغل وبدي انزل. جهاد أنا رح روح. الظاهر عندك هواية جديدة؟ لا من زمان كتير. المفروض انه ما يتشتت تركيزك، ولهيك ما رح ضل كتير. بس كل يوم كل يوم كل يوم رح تجي لعندي. كل يوم. حلو. طبعا كل يوم مشان شوفك. تشوفيني بدون ما تطلعي بوشي؟